السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم هنا كما كتشوفوا ان شاء الله نشارك معكم الطبق ديال الكسكس اللي كيجي ساهل وخفيف واقتصادي بزاف، ويعني ما فيه لا لحم لا والو، وكيجي صراحه كيجي بنين بزاف. كنتمنى من الاعجاب ديالكم هنايا، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه، وكنتمنى انكم تجربوا بهذه الطريقه اللي غادي تشوفوه بها. ودابا ان شاء الله غادي ندوزو للطريقه، وفي نفس الوقت الكميه اللي غادي ندير. هنا بالنسبه لي كما كتشوفوا عندي خيزو تقريبا علين، المهم قريب الكيلو ولكن ما كاملش كيلو كاع بزاف. المهم ناقص شي حاجه على كيلو. عندي القرعه درت فيها نص كيلو، عندي جوج بصلات، عندي قبطه ديال القزبر والمعدنوس، عندي جوج معالق كبار د الحمص مفزق، عندي 3 مطيشات يعني متوسطين. هنايا بالنسبه للتوابل عندي معلقه ديال السكنجبير او الزنجبيل، شويه ديال الابزار، عندي معلقه مع مرش ديال القزبور ولا الكزبره، وعندي معلقه ديال الخرقوم وشويه الملح. هنا عندي خيزو وعندي شويه القرعه. هنايا في البدايه الاولى غادي نحك هذاك خيزو والقرعه، غادي نحكهم في الجهه اللي كما كتشوفوا في هاد الجهه اللي كتكون شويه رقيقه. البصله غادي نحكها في الجهه اللي كتكون شويه غليظه، غير بصله واحده بالحق ماشي بجوجهم، غير وحده. غنحك مطيشه حتى هي في الجهه اللي رقيقه. المهم انا هنا درت معكم المراحل كلها من الاول. هنا عندي واحد رابعه ديال الكسكسو، غادي ندير لها شويه ديال الزيت في الاول، غادي نكسكسها بشويه ديال الزيت، فمن بعد غادي نعاود نفزقو بالماء. المهم انا راه فزقته بالماء وغادي نخليه هكا، نخليه جنب ينشف. من بعد انا غندير شويه ديال الزيت في هذا في البرمه. غندير البصله اللي محكوكه، غندير البصله اخرى اللي مشلضه، يعني وحده محكوكه وحده مشلضه. هنا غندير القزبر، داك القبطه ديال القزبر المعدنوس. المهم غادي نخلي هذاك الشيء يتشحر. انا راه كنخليه واحد شويه. انا كما قلت لكم دائما راه كنحاول انني كنقص شويه في لا فيديو باش ما يجيش طويل ديك الفتره كلها ديال التشحار، حيت لانه الا جيت نخليه راه غيجي طويل بزاف. انا غادي نرجع الكسكسو، غادي نعاود نحلو هكا باش يتحل، ما يبقاش هكا مجموع، وغادي نخليه. هنا كنحاول نخدموه. هنا من بعد غادي نرجع للبرمه. غادي نعاود نبقى نشحر فيها مزيان. بعد غادي نزيد الحمص، غنزيد هنا مطيشه، غنزيد غير النص وغنخلي النص، ما نزيدوش كله. انا غادي نزيد التوابل اللي عندي، وهنا غادي نخلي داكشي يتقلى مزيان. يعني كناخذ وقتي في التقليه. هنا غادي نزيد نص معلقه ديال نص معلقه صغيره ديال السمن. انا السمن كنديرو في الاول هكا ملي كنبغي نبدا نقلي. من بعد غادي ندير الماء طايب، يعني هكا الماء طايب. غادي نروي القياس اللي غادي يقدني في الطياب، يعني على حسب داكشي اللي عندي. يعني انا كشو ما دايراش الخضره كامله. هنا من بعد ما غلات هذيك غلا داك البرمه غلات، غادي نزيد لها داك خيزو اللي حكيته هو القرعه. هادو كنديرهم باش كيختروا، نعطي واحد التختر للمرقه كيطلع زوين، وحتى كانه كيبننها. يعني ركشو كيما راه ما فيها لا لحم لا والو، يعني لا لحم لا دجاج لا حتى شي حاجه ما دايرها فيها، حتى الخضره راه ما عنديش فيها كثيره. يعني اني دايره غير خيزو والقرعه فقط لا غير. انا غادي ندير الكسكسو فهذا نطلعو يتفور التفويره الاولى. انا حاولت هنا ما نتقلت واحد شويه هنا، يعني ما سرعتوش بزاف. انا غادي نردو يتفور، غادي نخليه واحد تقريبا المهم تيفور مزيان واحد، المهم ما بين 10 ل 15 دقيقه. هنا غادي ندير خيزو.
خيزو او الجزر. هنايا غادي نخليه دابا، انا غادي يفور لي الكسكسو. هنا من بعد ما دازت ديك تقريبا واحد 15 دقيقه غادي ننزلو. المهم غادي نخليه هكا، ندير ليه شويه الماء. انا غندير ليه غنضيف ليه غير الماء اللي غنضيف ليه، وغادي نحاول انني باش هكا نحلو مزيان باش ما يبقاش لنا مكور. انا كنحاولوا اننا شويه هكا نخدموا بيدينا واحد شويه باش هكا نعرفوا واش هكا واش مكور ولا لا. انا غادي نعاود نرجعو نطلعو. هنا من بعد ما فرت الفاره الثانيه غادي نعاود نزيد شويه الملحه والماء الفوره الثالثه كما كتشوفوا هي هذه. هنا كندير ليه كما كتشوفوا الماء والملحه والزيت. هنا درت ليه الزيت البلديه اولا زيت الزيتون، وغادي نخليه شويه يتشرب. من بعد ما تشرب هكا شويه الماء غادي نعاود هكا نحلو ثاني بيديه. المهم هكا نخدمو، ومن بعد غادي نعاود نرجعو انه باش يفور. هذه يعني هذه الثالثه، الفوره الثالثه دابا. هنا من بعد ما فر الفوره الثالثه فصافي. هنايا غادي نحاول غير نحلو واحد شويه ومن بعد غنغطيو وغادي نخليه صافي. بالنسبه للكسكسو انا هنا عندي طاب. بالنسبه للبرمه غادي نرجع لها ندير فيها شويه ديال غادي ندير فيها القرعه. هنا كما كتشوفوا انا حتى فورت الكسكسو حيدته. من بعد هذا غادي على ما يطيب الحماص ويطيب لي داك خيزو غادي ندير كما تشوفوا القرعه. درت مطيشه اللي كانت بقات ليا بهذا الشكل هذا. غادي نزيد شويه ديال الزيت، زيت البلديه، وغادي ندير واحد المعلقه ديال القزبر والمعدنوس هكا مقردين صافي. هنايا غادي نخليه هنا يطيب. هنا كما كتشوفوا من بعد ما طاب كلشي انا المهم غادي نسكيه هنايا كما كتشوفوا بهذه الطريقه. المهم غادي نحيد القرعه هي الاولى غادي نحيدها. من بعد غادي ندير خيزو هو الاول مع شويه الحمص. هنا كما كتشوفوا راه شحال ديال المرقه بقات لي، يعني ما بقاتش لي المرقه بزاف، راه بقى فيها شويه اللي بقى فيها. هنا كما كتشوفوا كان هذا هو الكسكسو، يعني الطبق ديال الكسكسو جا على هذا الشكل هذا. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. هنايا كنتمنىكم انكم تجربوه وتردوا عليا، ولكن تمشيو بهذه المراحل الطريقه باش وريتو لكم. وهنايا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب، وكنتمنى التوفيق دائما للجميع. وهنا كنبغي نقول لكم راه يعني اللي بغات تفور راه ما تبقاش تقلب على اغلبيه ديال الخضره واللحم وهذا، فراه بهذه الطريقه هذه كيجي سهل وزوين وخفيف وحتى كيطلع انه رخيص. وفيديو اخر